The end of 100-year waltz. The voices sound sad as they're singing along. Another piece of America's lost. He rides a feedlot and clerks in a طبعا يا جماعة خلاني أصور أن كثير قالوا بعد التحديث الأخير انشال glitch الأسلحة، بس هذا موجود بعد محاولات ضبط، وباقي اللون الأخضر. وما صورت شرح، أنا أتوقع أنا آخر واحد سوى glitch هذا، الكل مسوي باللعبة ما شاء الله. وبس حبيت أشارككم الفيديو، السلام عليكم.